اللوز يتقرمش. المهم الفكرة هي شوية الشكلاط غنحطوه هنايا، هاد اللعيبة هادي كنت شريتها شحال هادي، وغنديرو معها شوية اللوز وشوية الملحة من الفوق. نحطوه هنايا. من بعد كنشدو اللوز اللي كليت نصو وغادي نحطوه فوق هاد الشكلاط ونزيدو شوية الملح، ولا الملحة نديرو رشيشه هنا رشيشه هنا رشيشه هنا رشيشه هنا، باش هادو حبات كيجيو زوينين مع الشكلاط. ونديرو هنا نديرو هنا، ومن بعد اللوز ديالنا وكنعمرو اللوز ديالنا شكليطات. انا كنديري كنكثر، نتوما ديروا غير شوية باش ما يتقالش داكشي على الشكلاط، الا بغيتو تخرجوا من القالب يجيك ساهل. نخليوه دابا يبرد، ديك الساعة ندخلوه للفريكو. وها الشوكولا ديالنا خرج من الفريكو، هادشي كيفاش خرج. لا وعاريت وعاريت وعاريت، الشكل ديالو طلع خطير. مشروع. نديرو التذوق ديالنا. بسم الله. واعر بزاف. شوكولا 100% طبيعية، مصايبة في الدار، ما كاين حتى شي مواد أخرى ضارة للأطفال. كلشي في الدار.